ها فلاح، بشر، شلون شغلك الجديد؟ والله استاذ كلش صعب، وخصوصا الكمامه، الله وكيلك احس روحي مثل الذبانه. فلاح، دير بالك تشيلها، هاي مواد سامة وتاثر على صحتك، ولا تنسى اللي نصحك بيه الطباخ. يابا يرحم والديك، خليه يتونس بالاكل ولا تجيب سيرته. هذا الطباخ لا تشوفه ناعم وصوته مثل چقچقة الاستكاين، هذا واحد سفاح مثل هتلر. الله وكيلك بعدنا ما مخلصين اكل قبل صاح يلا شغل على الثانيه. لا تحكي حكي زايد، واحمد ربك خالي وافق عليك. باكر اكو مكافأة كبيرة وبيها هبرة زينة. شفت البضاعة الجديدة؟ شفت استاذ، شي يخوف، اخ اخ لو شوي منها وراها احلق السابع سمه. جربتها اول؟ لا لا، مستحيل استاذ جابر، قلت لك هذا الطباخ ابن حرام، بس سمعت عنها. باكر تصير بدينا ونعرف شنو هاي البضاعة. اريدك تفتح عيونك زين وتبيض وجهي قدام خالي، لا تنسى اني اللي رشحتك. من هاي العين وهاي العين اخويا جابر، انت افضالك هواي علي. تمام، كمل اكلك.